السلام عليكم، يعطيكم العافية. معاكم أخوكم المدرب الحرفي حمود العرادة. طبعا عندنا الحين ورق سنفرة 120، حابين نسنفر في على الصاروخ أو على الجرايند، أي نوع معدن سواء كان حديد أو الستانلس ستيل. طبعا بلشنا بالناعم اللي هو 120. طريقة السنفرة مثل ما انتم شايفين تكون من يمين ويسار أو بشكل دائري أو بشكل يعني شبه دائري. بعدها عاد ننتقل المرحلة الثانية، نركب سنفرة رقم 220 اللي هي أنعم من 120، ونبدأ نسنفر بنفس الطريقة هذه كذلك لين يرد ويانا لمعان الحديد أو الستانلس ستيل. بعدها عاد نركب رقم 400 اللي هو أقصى نعومة حق سنفرة المعادن. مثل ما انتم شايفين، شوفوا الفرق من يبلش يسنفر، شوفوا شلون تبلش ملامح الستانلس ستيل تبين وياك وتختفي اثار اللحيم بشكل كامل. مثل ما انتم شايفين خلصنا سنفرة بهالطريقة هذه. بعدها عاد في طريقة معينة اذا حاب تبرز الخط مال زاوية 45، ممكن انك تستخدم اي بليتة او اي بليتة ألمنيوم او الستانلس ستيل، تركب عليها لزاق دبل فيس وتحطه على الطريقة هذه من زاوية لزاوية وتلزقه، وتبلش عاد مرحلة البوليش. مرحلة البوليش تكون بنفس الصاروخ نفسه، ما في أي مشكلة. مثل ما انتم شايفين يركب هالبكرة هذه خاصة حق البوليش، عبارة عن نفس السفنج وقطن مخلوط وياها. بهالطريقة هذه تقعد تبولش المكان اللي حاب ان تبرز الخط 45 فيه. خلصنا من اليمين، نرد نشيله ونخليه اتجاه اليسار، وبنفس الطريقة كذلك نسوي مثل ما سوينا من قبل. لاحظ معاي. والحين بهالطريقة مثل ما انتم شايفين رد ويانا الخط ولا كأن سوينا أي شيء باللحيم. رد ويانا الخط ورد بروزه مثل ما كان. وحياكم الله، ونتشرف فيكم متابعتكم عندي بالسناب شات في أشياء يومية وأحداث يومية دائما أعرضها. ويعطيكم ألف عافية على المتابعة، ولأي استفسار وتعليق تحت بالوصف حساباتي كلها نتشرف فيكم.